بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح رب زدني رب زدني علما علما رب زدني رب زدني علما علما رب زدني رب زدني علما. علما. سورة الفاتحة سورة الفاتحة مكية. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.